جمهورنا الكريم، الثقافة في السطح، بصح ماشي مع حد القلمية، سرقت لها la rubrique تاعها. هذا المساء حبينا نديروا حاجة كبيرة. العام اللي فات كانت نالت succès كبير وهي المداحات، l'ambiance. بصح في الجزائر ما كانش غير في الغرب، كاين في مناطق عدة هذه التقاليد كبيرة في الجزائر. C'est pour ça حبينا نبداو على اليمين من منطقة عنابة اللي يسموهم الفقيرات يا بابا. الفقيرات، ومن منطقة القبائل وران الخالص. ها؟ نعم، وران الخالص. Très bien. وعلى المداحات من الغرب ما جاوش، الله غالب. لا جينا خويا، كيفاه غير فوزيه دارت لنا ال retard، كنا خدامين طهارة، نسيبها الحبيب دارها سني وهرب ها. وهني شانونا خير وجيت في بلاصتها. صح، déguisé تو bien، عقلت عليكم، ما معليش. يا سينما. هذا شكون هذا؟ اذا ما نطولوش عليكم ونبداو. سمحوا لي، انا على بالي بلي عندكم انتم فنانين الروح الرياضية. خيروا بيناتكم شكون يبدا الاول. شقير من عنابه. خلاص خلاص. سعفني. سعفني، ابدا بهذو واعرين. والله. سعفني. هذا شكون هذا يا؟ ما تندمش، سعفني. اي صح، اذا نبداو معاكم، تفضلوا. هيا في خط الشقليبه ولاد الحمام نبداو. الله الله، ربي راهو ضاق الحيلة، راهو ضاق الحيلة. لا قيسومه ولد الريعي شبيه الحرارة. الله الله، ربي راهو ضاق الحيلة، راهو ضاق الحيلة. يا قيسومه بنت الريعي شبيه الحرارة. جيبوني والبقرة الكحله وجيبوني الكانونه. الله الله، سيدي عامر في الريح المسجونه. الله الله، ربي راهو ضاق الحيلة، راهو ضاق الحيلة. ماشي راه بغيت تموت شحال. خليها خليها، هي مركوبه مالفه. حميم ما حميم ما، انا نديرها كلها حميم ما. madame madame، سعفيني سعفيني، النار في الصوالح هذه. جا الطبيب، جا الطبيب، هاي جا الطبيب. غير تاخذ تنفسي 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 تنفسي، راكي يا حي. صح، هذا شكون هذا؟ مع من؟ c'est bon c'est bon، ساعدني ساعدني. صح كويس. مدام، وش بيها هذه؟ وش بيها؟ Normal يا خويا، عنابه وراس الحمراء و99 والي مسلمين مكتفين. مليحة مليحة. اذا نبقاو القبائل والغرب، على بالي انتم عندكم الروح الرياضية، هيا بيناتكم تفهموا شكون يبدا. واش دخل الروح في الرياضة؟ نغنيو حنايا، ما ديرش نديرو الرياضة. ايناس ايناس. انا راني عيانه وباغيه نروح. حسب لي مربي لا جينا ابي وخيروا فيها les valises، حنا نبداو. بصح راكم جايبينها، شكون اللي maquilla لكم هكذا؟ شكون؟ يا سينما. سعفني، ابدا بهذوك، سعفني سعفني، ما تندمش. D'accord. هذا شكون بعثوا؟ هذا شكون؟ بالك على السطح بعثوا. هيا معليش، نبداو بكم. هيا الحاجة. الخطر شريفه الله يرحمها. آه يا زرزور تابعت البابور إلى سوى سوء غرا. آه يا زرزور تابعت البابور إلى سوى سوء غرا. سوى بنجالنا كنا ريتوغالنا. سوى بنجالنا كنا ريتوغالنا. وانت يا لا تصفقي ما تشوفها فيا، واش بك من الصباح وانت تخزري فيا؟ شوفي يا اختي، كوليني كوليني، ما تعرفينيش. هاتي اختي، تي اختي زواوي، اختي شوفي، ما يصرالكش اللي يصرالي انا، خاطر ضربت واحدة بالقلال 4 سنين ما خدمتش الطهارة. حبك اختي حبك. madame madame، سعفيني. جا الطبيب. خليني جا الطبيب. ندبر جا راسي. الطبيب. مدام اروح. مدام. إيه. سعفوني سعف. قلشها الطبيب يا سينما، راحت. هاي هاي. نبداو. هذا شكون بعثوا؟ هذا شكون؟ نبداها شنو؟ جمهورنا الكريم، مع الاسف لضيق الوقت ما نقدروش نفوتوا الجماعة تاع الغرب. قسما بالله خمجك بهذه، كيف ما تفوتناش، جوعنا 2000 تاع كارانتيكا ما عندناش. انا جات ما قديتش. ها خيرون. ضحكتوني على بالك بوعبيده، شوف ال perruque تاعك هذا اللي جبته. هاي لك tissage ماله ما يحشمش. سمحي لي مدام، بصح انت موهوب تاع عقلتك تاعي. واش انا مخطوبه ويا لحية لابو لحية. سعفني صاحبي سعفني، معليش خليني نغني، سعفني ما تندمش. اه صح، بصح اروح اروح خويا، اروح نسقسيك. هذا شكون؟ انت شكون؟ مع من جيت؟ هذا موس العرس تاع رشيد. عرس تاع رشيد. وانا تسمحوا لي معليش ندبر عليكم جماعة. واه دبر راسك دبر. روح خويا، اسمح لي. هاي من هذا، شوف من السي ويا روح. يا سينما. هيا مشيت تلعب واقف لي كي المسمار، انا عبالي على السطح بعثوا. معليش beau gosse، روح واسطه نديروك. هيا شيرات، روحوا مرحبا بكم، راكم معروضات les invités invitées. هيا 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 هيا. هيا الهول هيا الهول. هيا الهول. سهلي كبانو على شط البحر هذيك دقاها يا عيني يا دانا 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 هذيك دقاها اختي يا عيني يا علبوك بولوطوك ندي طاكسي هذيك دقاها يا عيني يا دانا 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 هذيك دقاها اختي يا عيني يا رياض وكريم قالوا لي خو هذيك دقاها اختي يا عيني يا دانا. يعطيكم الصحة l'ambiance هذه. جمهورنا الكريم نقول لكم تبقاو على خير غدوه ان شاء الله، صحة سحوركم، وان شاء الله يحفظ ربي هذا المال اللي راهو يسير في البلاد. على جماعة قادرين ودرصاص دقدقها يا عيني.